امير نوفل، ريحتك فاحت ولازم تروح السنجار حتى ينسي موضوعك، ومن ترجع اكو بانتظارك مفاجأة. هذا الحزام أول عملية انتحارية راح تسجل باسمك. اكتب وصيتك. مع UTV تابع اللي تريده، شوكت ما تريد ووين ما تريد. كل ما عليك هو الدخول على www.utviraq.net وتسجل بالموقع الإلكتروني وتستمتع بكل برامجنا شوكت ما تريد ووين ما تريد.